القرآن معجزة لغوية حقا أم أن الموضوع محل خلاف؟ ربما يتبادر لذهننا كثيرا أو لبعضنا وهو بيقرأ القرآن وهو صغير إنه هو مش قادر يفهم قوي فكرة الإعجاز اللغوي. الكبار بيقولوا والشيوخ بيقولوا، إنما ربما السؤال ده طرأ على ذهننا كثيرا أو على ذهن الكثير مننا. هل هذا الموضوع سئل في الماضي أم لم يسأل؟ وفي ظل حوارنا مع نصر حامد أبو زيد في هذا الشهر، شهر ميلاده وشهر وفاته، ربما نتطرق إلى هذا الموضوع في كتابه مفهوم النص. هو ده موضوع حلقة النهارده. السادة المشاهدين، أهلا بكم. طبعا كتاب مفهوم النص كتاب مهم وهي دراسة في القرآن. هنقول طبعا العناصر بسرعة والأبواب وهنتطرق لجزء من هذه الأبواب اللي هو فكرة الإعجاز في القرآن. هو طبعا مقسمه ل3 أبواب وكل باب فيه عدة فصول. فعندك مثلا الفصل الأول مفهوم الوحي، الفصل الثاني المتلقي الأول للنص المكي والمدني، الفصل الثالث الفصل الرابع أسباب النزول، الفصل الخامس الناسخ والمنسوخ. وراح داخل بقى في الباب الثاني برضه متقسم لفصول: آليات النص، الفصل الأول اللي هو الإعجاز اللي هنتكلم عنه النهارده، الفصل الثاني المناسبة بين الآيات والصور، الفصل الثالث الغموض والوضوح، الفصل الرابع العام والخاص. وبعد كده دخل على الباب الثالث اللي هو تحويل مفهوم النص ووظيفته، علوم القش والصدف، علوم اللباب أو علوم اللباب، علوم الطبقات العليا والطبقة السفلى، ومكانة الفقهاء والمتكلمين، التأويل، الظاهر والباطن. وبيقول في مؤخرة الكتاب: القرآن نص لغوي يمكن أن نصفه بأنه يمثل في تاريخ الثقافة العربية نصا محوريا، وليس من قبيل التبسيط أن نصف الحضارة العربية الإسلامية بأنها حضارة النص، بمعنى أنها حضارة أنبتت أسسها وقامت علومها وثقافتها على أساس لا يمكن تجاهل مركز النص فيه. وليس معنى ذلك أن النص بمفرده هو الذي أنشأ الحضارة، فإن النص أيا مكان لا ينشئ حضارة ولا يقيم علوما وثقافة. إن الذي أنشأ الحضارة وأقام الثقافة جدل الإنسان مع الواقع من جهة، وحواره مع النص من جهة أخرى. إن تفاعل الإنسان مع الواقع وجدله معه بكل ما ينتظم هذا الواقع من أبنية اقتصادية واجتماعية وسياسية وثقافية هو الذي ينشئ الحضارة. وللقرآن في حضارتنا دور ثقافي لا يمكن تجاهله في تشكيل ملامح هذه الحضارة وفي تحديد طبيعة علومها. وإذا صح لنا بكثير من التبسيط أن نختزل الحضارة في بعد واحد من أبعادها، لصح لنا أن نقول أن الحضارة المصرية القديمة هي حضارة ما بعد الموت، وأن الحضارة اليونانية هي حضارة العقل، أما الحضارة العربية الإسلامية فهي حضارة النص. يبقى إذن الحضارة الفرعونية وصفها أنها حضارة ما بعد الموت عشان الأهرامات وكده والمقابر وكده، وأن الحضارة اليونانية هي حضارة العقل، الفلسفة بتاعت أرسطو وسقراط وغيره وأفلاطون، والحضارة العربية الإسلامية هي حضارة النص. نيجي بقى الموضوع الفصل بتاع الإعجاز اللغوي. طبعا إحنا كعرب أو الناطقين بالعربية عددنا 400 مليون من وسط 1.9 مليار مسلم. فإذا كان في 400 مليون ناطقين بالعربية، ففي 1.5 مليار تانيين غير ناطقين بالعربية، ولكن طبعا هم مسلمين ومؤمنين بالإعجاز اللغوي في القرآن أو قيل لهم ذلك. فهل الناطقين بالعربية مقتنعين إن هو في معجزة لغوية في القرآن ولا مفيش معجزة لغوية في القرآن؟ زي ما قلنا السؤال ده ممكن يكون تردد على أنفسنا كثيرا. برضو هو نصر حامد أبو زيد راجل باحث متخصص أكاديمي، يعني هو لما اتكلم في هذا الباب راجع لعدة مراجع: المقدمة لابن خلدون، الزركشي اللي هو البرهان في علوم القرآن، هو أهم كتابين على فكرة في بحوث القرآن، الزركشي اللي هو البرهان في علوم القرآن، والسيوطي اللي هو الإتقان في علوم القرآن، ومستند للكتابين. وزي ما قلنا بالإضافة طبعا لمقدمة ابن خلدون، وجاب حاجات من صحيح مسلم، وجاب حاجات من الباقلاني اللي هو الإعجاز في القرآن. الباقلاني أحد فقهاء الأشاعرة أو يعني المؤسسين المهمين للأشعرية يعني،
بعد ابو الحسن الاشعري وابو حامد الغزالي، ففي الباقلاني ايضا. فجاب كتاب اعجاز القران، كتاب مهم. وزي ما قلنا ابن خلدون تاني، ورجع تاني الشهرستاني، الملل والنحل للشهرستاني، وجاب حاجات للمعتزله، القاضي عبد الجبار والخياط، ويعني دي المراجع اللي استند اليها. طب بيقولوا ايه؟ هل هم اختلفوا زمان ولا ما اختلفوش؟ يعني عايز اقول ان ناصر حمد ابو زيد هو ما جابش حاجه من عنده، هو بيحاول يجيب الناس قالت ايه في هذا الموضوع كباحث متخصص وراجل معاه دكتوراه ومتخصص في علوم القرآن. وجاب كلامهم بيحاول يشتبك معاه ويناقشه، هل هم اختلفوا ولا ما اختلفوش؟ فهنجد انهم اختلفوا. يعني هو بيتكلم، بيقول ان علاقته بالنصوص الاخرى يتضمن داخله دوال تؤكد مشابهته لها. وعايز يقول ان بعض الناس قالوا هنا ابن خلدون، بيقول ابن خلدون فبيقول ان هو في مشابهه، ما هي نفس اللغه، وربما فيها السجع اللي موجود في اللغه الشعريه، وربما فيها الفواصل اللي هي بين الايه والايه. كل هذا في درجه من درجات التشابه بينها وبين النص القراني، ولكن هو بيقول في اختلاف طبعا لابن خلدون. اللي يهمنا هنا طبعا بيقول ولا شك ان مفهوم الصدق الذاتي الداخلي للوحي مفهوم اضفته الثقافه على النص بعد ان تقبلته وحولته الى ان يكون النص بألف ولام العهد. ومن المؤكد، مش كلمه نص، كلمه النص يعني، ومن المؤكد ان اتحاد الدليل والمدلول، هو قصده ايه باتحاد الدليل والمدلول؟ يعني طبعا الوحي القرآني هو مش اول وحي ومش اول كتاب منزل، يعني في التلمود، في التوراة، في الانجيل، في القرآن. فبقول لهم يعني الاسئله اللي دارت، طب اذا كان القرآن معجز لغويا، طب هل الكتب التانية اللي هي كلام الله برضو مش معجزه لغويا ولا ايه الفرق؟ ما دي كلها اسئله صارت لاحقا على النبوه، صارت ما بين بعد ما بقى في حضاره وفي متكلمين وفي فلاسفه وفي ترجمه كتب وبيتجادلوا مع الاديان الاخرى وبيسالوهم طب اقنعونا، طب يعني فهمونا، ما احنا بنتكلم عربي، فين مصدر الاعجاز؟ ما هو المفروض لو هو الاعجاز واضح كان المفروض كل العرب الناطقين بالعربيه اسلموا، من المسيحيين ومن اليهود وغيرهم. ليه اليهود والمسيحيين او الوثنيين اللي هم متحدثين باللغه العربيه لم يقتنعوا بهذه المعجزه اللغويه، وشايفين ان الرسول وصفوه ان هو شاعر، واحيانا وصفوه ان هو ساحر؟ ودايما كانوا يسالوه طب انت يعني ليه بس اللغه هي مصدر الاعجاز؟ ما كان عندك مثلا سيدنا موسى معاه العصايه اللي بتعمل سحر واللي بتشق البحر وهكذا، وكان في مثلا سيدنا عيسى اللي المائده بتنزل عليهم، او ان هو بيحيي الموتى او بيشفي المرضى. معجزه فيزيائيه خارقه للطبيعه لهؤلاء. سليمان اللي كان بيسخر الجن واتوني بعرشها قبل ان يرتد اليك بصرك وحاجات كده، وبيعملوا شغل يعني عفاريت، يعني قصدي يعني سليمان وملك سليمان وما شابه ذلك. ليه سيدنا محمد معجزه لغويه لا تقنع اليهود الناطقين بالعربيه، لا تقنع المسيحيين؟ كل هذه الاسئله يعني دار نقاش حولها في هذا العصر. بيقول بقى ايه السيوطي؟ حرص المسلمون على التمييز بين المصطلحات الدالة على النص القرآني وبين المصطلحات الدالة على الشعر، فالقافية في الشعر صارت الفاصلة في القرآن، والآية بدلا من البيت، والصورة بدلا من القصيدة. وحين تم جمع القرآن كان حرص المسلمين أشد على اختيار اسم للكتاب، ثم أتمروا ما يسمونه فقال بعضهم سموه السفر، قال ذلك لتسمية اليهود فكرهوه، فقال رأيت مثله بالحبشة يسمى المصحف، فاجتمع رأيهم على أن يسموه المصحف. يعني إذن كلمة المصحف كلمة حبشية، ما كانتش كلمة النبوة نفسها. دول هم اختلفوا يسموه إيه؟ أصفار، فقال لك لا ده اليهود اسمهم أصفار، فقال لك نسموه الإيه؟ المصحف. إن علاقة القرآن بالشعر تقوم في جانب منها على التماثل، في تماثل ما بين القرآن والشعر، ده كلام السيوطي، وتقوم في جانب آخر على المخالفة، إنها علاقة جدلية بدأت من المفاهيم والتصورات الأساسية في الثقافة. وإذا كان حرص القرآن على نفي صفة الشعر عن نفسه وعلى نفي صفة الشاعرية عن محمد قد أدت إلى القول بتحريم الشعر. طبعا سعد بن أبي وقاص كان له قول بيكرر في الشعر عن النبي صلى الله عليه وسلم، قال لأن يمتلئ جوف أحدكم قيحا حتى يريه خير له من أن يمتلئ شعرا. يعني في نهي عن الشعر، رغم طبعا ده كلام مخالف للحقيقة، لأن كان في شعراء عبد الله بن رواحة وحسان بن ثابت شعراء في عصر النبوة، وكان الرسول بيشجعهم إن هم يقولوا شعر.
يبقى ليس ثمة تعارض إذن في موقف الإسلام من الشعر، بل هو الموقف الأيديولوجي الذي يقبل ما يتفق معه ويرفض ما يتناقض مع مبادئه. لقد كانت القضية أخطر من مجرد التحليل والتحريم، كانت محاولة النص فرض هيمنته وسلطانه على الواقع والثقافة. برضو بيقول السيوطي جايب كلمة لابن عباس مهمة جدا: إذا تعاجم عليكم شيء من القرآن فعليكم بالشعر فإن الشعر ديوان العرب. ده المبدأ ده طرحه ابن عباس وجابه السيوطي. هنا نقطة مهمة جدا. يعني إذا الناطقين بالعربية، طبعا ابن عباس صحابي وتابعي، هو طبعا عصر الرسول كان صغير، يعني الرسول مات في أكثر الأقوال إنه كان عنده 10 سنين، إذا هو أقرب للتابعين منه للصحابي، يعني هو ما عاصرش الرسول وعاش معاه فترة طويلة، ولكن كان مسمى هو صحابي. إذا بنتكلم إن ابن عباس بيقول إذا تعاجم عليكم شيء من القرآن، يعني إذا في عصر ابن عباس اللي هو ملتصق بالنبوة وفترة في التابعين، بيقولوا له مش فاهمين، كانوا ساعات يقولوا مش فاهمين قسورة، مش فاهمين الحروف اللي في الأول، مش فاهمين كذا، وشايفينها كلمات أعجمية. إذا تعاجم عليكم يعني أنتم مش عارفينه في اللغة، فلك إذا تعاجم عليكم شيء من القرآن فعليكم بالشعر فإن الشعر ديوان العرب. روحوا للشعر ودعبسوا في الشعر، هتلاقوا الكلمة موجودة في قصيدة هنا في قصيدة هناك، فهتعرفوا معناها. تمام كده؟ يبقى إذا كان في تعاجم، يعني كان في كلمات غريبة عليهم كعرب. قال أبو بكر بن الأنباري: قد جاء عن الصحابة والتابعين كثيرا الاحتجاج على غريب القرآن ومشكله بالشعر. يبقى إذا كان في غريب عليهم وهم عرب الأقرب للنبوة. وأنكر جماعة لا علم لهم على النحويين ذلك، وقالوا إذا فعلتم ذلك جعلتم الشعر أصلا للقرآن. قال له أنتوا هترجعوا القرآن للشعر، هتحتجوا على القرآن بالشعر، هنفهم القرآن بالشعر. ناس قالوا لهم لا، أنتوا كده بتبوظوا الدنيا. قالوا وكيف يجوز أن يحتجوا بالشعر على القرآن وهو مذموم في القرآن؟ قال ابن عباس: الشعر ديوان العرب، فإذا خفي علينا الحرف من القرآن الذي أنزله الله بلغة العرب رجعنا إلى ديوانها، اللي هو الشعر قصده، فالتمسنا معرفة ذلك. ثم أخرج عن طريق عكرمة قال: إذا سألتموني عن غريب القرآن فالتمسوه في الشعر فإن الشعر ديوان العرب. وأبو عبيد في فضائله عن ابن عباس أنه كان يسأل عن القرآن فينشد فيه الشعر، يجيب لهم بيت شعر يفهمهم المعنى. كل ده في السيوطي طبعا. هنا بقى نيجي إحسان عباس في النقد الأدبي قال إيه؟ القرآن والسجع بقى. لا شك أن من أهم الفروق الأسلوبية بين القرآن المكي والقرآن المدني هو مراعاة الفاصلة بين الآيات، وهي مراعاة تؤكد تماثل النص مع النصوص الأخرى في الثقافة. وكما ناقش القدماء علاقة القرآن بالشعر من منظور التحليل والتحريم، ناقشوا علاقته بالسجع من منظور التحليل والتحريم. وإذا كان القاضي الباقلاني يسهل عليه أن ينكر التماثل، يعني هو الباقلاني كأشعري بينكر التماثل بين الشعر والقرآن. وهنا كتاب النقد الأدبي لإحسان عباس بيقول: فإن إنكاره للتماثل بين القرآن والسجع لا يعتمد على تحليل لمعطيات النص من حيث الشكل كما فعل في حالة الشعر، بل يعتمد على مجموعة من الحجج المنطقية. ولو كان القرآن سجعا لكان غير خارج عن أساليب كلامهم، ولو كان داخلا فيها لم يقع بذلك إعجاز، ولو جاز أن يقال هو سجع معجز لجاز لهم أن يقولوا شعرا معجزا. إن محاولة الباقلاني لإثبات إعجاز القرآن تعتمد على مفهوم انفصالا تاما عن النصوص الأخرى داخل الثقافة سواء الشعر أو النثر. بيقول بقى إيه؟ يبدو أن الباقلاني يفر من مجرد إطلاق لفظ السجع على فواصل الآيات، بدليل أنه يعود ليسلم بوجود الظاهرة وإن كان يطلق عليها اسم التجنيس، وليس هذا المسلك بعيدا بأي حال عن مسلكه إزاء نفي الشعر عن القرآن. يعني هو عايز يقول إن هو في سجع، الكاتب اللي هو بيستند لمقولات الباقلاني بيقول إن هو في سجع. بيقول بقى الكلام المهم بقى إيه؟ فلا شك أن الفاصلة التي يحرص عليها النص حرصا بالغا في المرحلة المكية خاصة تمثل من هذه الزاوية علاقة تماثل بين النص وبين نمط آخر من النصوص في الثقافة. وإذا كانت النصوص المدنية يغلب عليها الخروج على نسق الحرص على الفصلة، فإن ذلك إلى جانب دلالته التي سبقت الإشارة إليها في المكي والمدني يدل هنا على مخالفة النص. الكلام بقى المهم: الإعجاز من خارج النص وليس من داخله. ده الكلام المهم اللي هنركز عليه في هذا الباب، واللي عايز طبعا يراجع الكتاب ويقراه كاملا، وزي ما قلنا هو راجع للسيوطي وراجع للزركشي وراجع لابن خلدون
وراجع للباقلاني في كلامهم. بيقول بقى إذا كان تفسير ظاهرة الإعجاز قد انتهى كما سبقت الإشارة إلى القول باتحاد الدال بالمدلول، زي ما قلنا أن النص نفسه هو الإعجاز نفسه في النص في حالة القرآن خلافا للوحي في الأديان السابقة على الإسلام، فإن ثمة تفسيرات أخرى رأت انفصال الدلالة عن المدلول في إعجاز الوحي في الإسلام. وقد ذهب أصحاب هذا التفسير إلى المعجزة الدالة على صدق الوحي ترتبط بالقرآن، ولكنها لا تنبع من طبيعته الخاصة بوصفه نصا لغويا. في ناس قالوا إن القرآن كنص لغوي مش معجز لغويا، والإعجاز من خارجه، وهنشوف هم قالوا إيه. بل تنبع من عجز العرب المعاصرين للنص عن الاتيان بمثله كما تحداهم النص ذاته، وكان هذا العجز أمرا طارئا بحكم تدخل الإرادة الإلهية ومنع الشعراء والخطباء من قبول التحدي والاتيان بمثله. وقد اشتهر بهذا الرأي إبراهيم بن سيار المعروف بالنظام من المعتزلة، وقد ذهب كما يروي عنه أصحاب كتب المقالات إلى أن إعجاز القرآن يقع من جهة الإخبار عن الأمور. طبعا احنا بنتكلم دول في القرن الأول الهجري بس في آخره، يعني النظام ده يعتبر في القرن الأول الهجري بس في آخره، اللي هم المعتزلة، بداية ظهور المعتزلة يعني، عن الأمور الماضية والآتية، ومن جهة صرف الدواعي عن المعارضة ومنع العرب عن الاهتمام به جبرا وتعجيزا، حتى لو خلاهم لكانوا قادرين على أن يأتوا بصورة من مثله بلاغة وفصاحة ونظما. الكلام ده جايبه منين؟ من الشهرستاني الملل والنحل. يعني بيقول إن هم العرب كانوا يعرفوا يجيبوا زيه، ولكن ربنا عقد لسانهم، أعجزهم. يعني هو النص في نفسه مش معجزة لغوية، العرب بفصاحتهم في هذا التوقيت كانوا يقدروا يجيبوا زيه، ولكن ربنا أعجزهم، أعقد لسانهم. ده كلام النظام أو كلام المعتزلة، إن هو النص مش معجز لغويا، ولكن اللي هو ربنا تحداهم أن يأتوا بمثله، إن ربنا أعجزهم أن يأتوا بمثله في هذا التوقيت. خصوم المعتزلة والنظام يتجاهلون عادة ربطه للإعجاز بإخبار النص عن الأمور الماضية، وقالوا إن النص كمان معجزته من خارجه، إنه أحيانا بيجي في تنبؤ بالمستقبل، وتنبؤه بأمور تحدث في المستقبل، فإنهم يفعلون ذلك من أجل الوثب إلى نتيجة فحواها أن النظام ومدرسته ينكرون إعجاز القرآن. روح أنت دلوقتي تقول بقى هذا الكلام إن القرآن مش معجز لغويا ولا حاجة، هيقول لك بقى ثوابت الدين والمعلوم من الدين بالضرورة والحكاية ورايح هتكفروك. مع العلم ان المعتزلة محسوبين على اهل السنة والجماعة. المعتزلة والماتريدية هم اهل السنة والجماعة لما خرجوا الشيعة وخرجوا الإباضية او الخوارج بمذاهبهم، قال لك بقى لو خرجنا المعتزلة والماتريدية الدنيا هتبوظ والدنيا هتكبر هتوسع عليهم، فربما حطوهم معاهم بس بدأوا ينقضوهم. بس هذا رأي المعتزلة او النظام اللي هم معتبرين من ضمن طائفة أهل السنة والجماعة، ماشي؟ فده كلام من داخل أهل السنة والجماعة، وإن كان من طائفة المعتزلة اللي هم ربما مختلفين شوية عن الأشعرية وعن غيرهم. بيقولوا بقى إن هو في تنبؤ بالمستقبل، إن النظام يجعل المعجزة أمرا واقعا خارج النص، ويرتبط بصفة من صفات قائل النص وهو الله، وانطلاقا من مبدأ التوحيد. وقالوا إن الآيات زي مثلا اللي فيها تنبؤ بالمستقبل: وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات لا يستخلفنهم في الأرض. لما هو يقول لهم إنه في استخلاف في الأرض، وهم شايفين إن هم قبائل صغيرة قاعدين في الجزيرة العربية وشايفين امبراطوريتين كبار زي الفرس والروم، وهو ربنا يوعدهم بأن هم يستخلفوا في الأرض، وفعلا يستخلفوا لاحقا الدولة الأموية العباسية والراشدة، ويتوسعوا ويقهروا حضارتين كبار زي الفارسية أو الرومية أو البيزنطية. فده يعتبر تنبؤ بالمستقبل، وده الإعجاز، مش الإعجاز في اللغة في حد ذاتها. قال لك وقوله قل المخلفين من الأعراب، أو إن هو غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون، وهم فعلا غلبوا بعد كده في بضع سنين، لما هو يعني كانوا اتغلبوا الأول من الفرس وبعد كده انتصروا بضع سنين، يعني في أقل من 10 سنين. فده كان تنبؤ بالمستقبل، وقالوا إن هو دي المعجزة. يبقى المعجزة من خارجه مش من داخله، مش معناها معجزة لغوية، ولكن في تنبؤ بالمستقبل. وطبعا لقد حاول المعتزلة جاهدين ربط النص بالفهم الإنساني وتقريب الوحي من قدرة الإنسان على الشرح والتحليل، ويبدو أن فكرة الإعجاز بما تتضمنه من معنى المعجزة الذي أشرنا إليه فيما سبق كان يمكن لو سلموا بوجودها
في بناء النص اللغوي أن تؤدي إلى مفارقة الوحي من حيث هو نص لغوي. وقال لك ان النص والنصوص الاخرى لا من حيث البناء اللغوي والتركيب بل من حيث طبيعه الرساله. وقالوا ان هو عشان تقول ان هو مختلف لغويا فلازم تجيب قانون ومعايير تحاكم الى النصوص اللغويه الاخرى. بيقال بقى ايه الاعجاز في النص؟ يحاول الباقلاني ان يؤكد ان اعجاز القران كان من داخله، وانه ليس اعجازا نابعا من تدخل خارجي لمنع العرب من الاتيان بمثله، الكلام اللي قاله المعتزله طبعا الاشعريه ضدهم. وهو إن كان يعترف بأن الإخبار عن الغيوب وأمور المستقبل وجه من وجوه إعجاز النص، فإنه لا يفسر ظاهرة الإعجاز بناء على هذا المعيار. ولو كان الإعجاز مردودا إلى معجزة خارج النص أو مقصورا على الأنباء عن الغيوب وأمور المستقبل ليتساوى النص هنا مع غيره من النصوص الدينية السابقة كالتوراة والإنجيل. سؤال فعلا منطقي. فإن قيل هل تقولون بأن غير القرآن من كلام الله عز وجل معجز كالتوراة والإنجيل والصحف؟ قيل ليس شيء من ذلك بمعجز في النظم والتأليف، وإن كان معجزا كالقرآن فيما يتضمن من الإخبار بالغيوب. يعني قالوا لو بنتكلم عن الغيب قال إن الإنجيل والتوراة كانوا بيتنبأوا برضه بالمستقبل، بيقولوا حاجات هتحصل في المستقبل، ولكن هو مش معجز لغويا. وإنما لم يكن معجزا لأن الله تعالى لم يصفه بما وصف به القرآن، ولأن قد علمنا أنه لم يقع التحدي إليه كما وقع التحدي في القرآن. كلمة إن هو لن يأتوا بمثله، قال إن التحدي ده كان موجود في أيام العرب مع الرسول محمد عليه الصلاة والسلام، وما كانش موجود مع التوراة والإنجيل. وذلك أن نظم القرآن على تصرف وجوهه واختلاف مذاهبه خارج عن المعهود. وقال بقى إن من كلام الباقلاني برضو الغريب، قال لك هذه الأمور تنقسم فيما يمكن الوقوع عليه والتعمل له ويدرك بالتعلم، فما كان كذلك فلا سبيل إلى معرفة إعجاز القرآن به. قال لك يعني اللي هو مش فاهم قوي لغة أو عارف لغة عربية بس مش فصيح فيها مش هيعرف الإعجاز. وأما ما لا سبيل إليه بالتعلم والتعمل من البلاغات فذلك هو الذي يدل على إعجازه. ومن شأن ذلك طبعا كل ده في عند الباقلاني إعجاز القرآن، ومن شأن ذلك كله أن يجعل معيار الإعجاز أو العجز بمعنى عدم إمكانية الوصول إلى فهم سر الإعجاز. يعني هو قال كمان إن هو الإعجاز في القرآن إن أنت ما انتش قادر تفهم سر الإعجاز. يعني فأنت مش فهمت، مش قادر تفهم سر الإعجاز، فده في حد ذاته معجزة. وهنا لا يفرق الباقلاني بين العجز عن الاتيان بمثله اللي هو العرب زمان يعني، وبين العجز عن فهم سر الإعجاز. يعني فعلا أنت لو سألت الناس هل القرآن معجز لغويا؟ هيقولك طبعا معجز لغويا. طب هات لي بالدليل. اصل هو بعد كده راجع لآيات راجع للآيات الأحكام. يعني مثلا لما نيجي نقول مثلا السارق والسارقة فاقطعوا أيديهما، دي معجزة. يعني ايه الإعجاز اللغوي في هنا؟ أو مثلا الزانية والزاني فاجلدوهم مثلا 100 جلد، أو مش يعني الأحكام، أو للذكر مثل حظ الأنثيين. فهو هنا بدأ يقول لا، الآيات الأحكام دي إخبار ما فيهوش إعجاز لغوي. أنا عايز بس تجيب النص بتاع الباقلاني. وقالوا ان هو ان مسيلمه حاول يجيب ايات الباقلاني حاول يجيب بعض الايات لمسيلمه الكذاب او مسلم بن حنيف او لسجاح، ويقول طبعا ده غير القران وكلام من ده. وقال ان طبعا مفهوم الكلام الالهي وحاجات زي كده. بيقول كده ولذلك اصروا على ان اللغه نتاج بشري، الاعجاز في لغه النص بقى، وطرائقها نزل الكلام الالهي. يعني الكلام الالهي نزل باللغه العربيه، وكان من الطبيعي بعد ذلك كله ان يكون تحديدهم للاعجاز قائما على اساس اكتشاف قوانين عامه يمكن للعقل البشري تقبلها. وقد ذهب ابو هاشم الجبائي الى ان القران ليس معجزا لاختلافه من حيث الشكل او النوع او الجنس عن النصوص الاخرى في الثقافه، لان تغير الشكل لا يعني تفوقا او امتيازا. ان الفصاحه التي هي سر الإعجاز عند أبي هاشم ظاهرة يمكن تلمسها في التركيب اللغوي، سواء كان هذا التركيب في الشعر أم في الخطابة أم في الرسائل، ولا بد من حسن المعنى وجزالة اللفظ معا لاعتبار النص فصيحا. بيقول بقى إن حصر الفصاحة في الوجوه الثلاثة اللي هي الإعراب أو البلاغة أو المواضعة. قال لك إن حصر الفصاحة في الوجوه الثلاثة السابقة ليس إلا محاولة من جانب المعتزلة لحصر الإعجاز في قوانين يمكن اكتشافها. ما قالوا عشان تقولوا معجز لازم تحط قانون في البلاغة وفي الفصاحة وفي النظم
وتحط القرآن في ناحية وتحط النص الشرعي في ناحية وتبين الفروق عشان تبين الإعجاز اللغوي. وهذه القوانين قوانين لغوية يشارك فيها النص غيره من النصوص من جهة، ولكنه يتفوق عليها في استثمار نفس القوانين من جهة أخرى. ومن شأن هذا الحصر أن يؤدي إلى نتيجتين انتهى إليها القاضي عبد الجبار وعبد القاهر. أما النتيجة الأولى فهي استبعاد التفسيرات الجزئية للإعجاز التي تحصل مرة في البلاغة ومرة في البديع، وتقع في دائرة التفرقة بين أجزاء النص التي يكون فيها الإعجاز لائحا بينا، وبين الأجزاء الأخرى التي لا يتضح فيها الإعجاز. وقد وقع البقلاني في هذه الدائرة، فنراه مرة يقول إن الشاعر المفلق إذا جاء إلى الزهد قصر، والأديب إذا تكلم في بيان الأحكام وذكر الحلال والحرام لم يكن كلامه على حسب كلامه في غيره. ونظم القرآن لا يتفاوت في شيء. يتراجع البقلاني عن تأكيده السابق فيرى أن قوله حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم إلى آخر الآية ليس من القبيل الذي يمكن إظهار البراعة فيه وإبانة الفصاحة، وذلك يجري عندنا مجرى ما يحتاج إلى ذكره من الأسماء والألقاب. يعني هنا البقلاني بيقول إن آية زي حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم دي ما فيهاش إعجاز وما فيهاش فصاحة ولا حاجة، ولكن دي حاجة ضرورية اللي هي يحتاج إلى ذكره من الأسماء والألقاب، فلا يمكن إظهار البلاغة فيه. فطلبوها في نحو هذا ضرب من الجهالة، بل الذي يعتبر في نحو ذلك تنزيل الخطاب وظهور الحكمة في الترتيب والمعنى. لذلك يحرص القاضي عبد الجبار على جعل الفصاحة في قوانين لغوية تعم الكلام كله بصرف النظر عن الموضوع، وهذا ويرتبط بهذه النتيجة حل مشكلة تحديد مقدار المعجز من القرآن. فالإعجاز قد يقع في الجملة الواحدة وقوعه في الكثرة من الجمل. يعني إذن في إعجاز لغوي ممكن نصنف القرآن إن دي فيها إعجاز لغوي ودي ما فيهاش إعجاز لغوي. يعني البقلاني نفسه اللي هو أشعري بيختلف مع المعتزلة، بيقول لهم لا، ما في حاجات زي إيه حرمت عليكم أمهاتكم أو آيات الأحكام ما فيهاش إعجاز، ولكن دي ضروري للإخبار. قال ما زال يتلى بتنغيم خاص وطبقا لقوانين أدائية معينة معروفة في علم التجويد والقراءات، وكان على الإيقاع وحاجات زي كده. ده برضو فكرني مرة وانا في حصه قراءه وانا صغير يمكن في الاعدادي، بس كان المدرس بيقدرني شويه فالمهم كان ساعات بيخليني اقرا النصوص القرانيه في النص. النصوص القرانيه في النص ما بتبقاش واخده مثلا بونت تقيل في الكتب بتاعت زمان، او واخده تقويس، فانت مش باينه مع النص القراني. قال تعالى ويروح ايه بادئ ويقول لك ايه صدق العظيم او حاجه زي كده، او يروح داخل على الايه الموضوع. فانا مره قريت النص القراني باللحن اللي هو بالتجويد، ورحت مكمل سطر او نص سطر من الكلام العادي بنفس لحن القرآن او بنفس نغمة القرآن او بنفس طريقة القرآن. فراح طبعا كل الفصل ضاحك، وانا اتحركت جدا وحب يخرجني يعني من الموضوع المدرس. فقال لا ده دليل ان هو يعني ايه التلاوة معاه واخده وضع، يعني يحاول يمدحني. بس انا عايز نقول ان النغم او اللحن او الايقاع اللي صنع لاحقا وبدات الناس تستمتع بيه وتسمع مثلا عبد الباسط او الحصري او حتى بتوع السعوديه السديسي وغيرهم، ويبداوا يستمتعوا بنغم القران. حتى ان بعض المسيحيين بيقول لك انا بحب اسمع قران بسبب الالحان او الصوت الجميل بتاع السديسي او كذا، يعني كنوع من انواع الثقافه المصريه. فالايقاع نفسه صناعه لاحقه. علوم التجويد والترتيل صناعه لاحقه، ويبدا بقى ايه يبقى حتى النظام بتاع الطبلاوي عندنا في طريقه الاداء واللحن مختلفه تماما عن الايقاع السعودي اللي بيقيموا بيه الليل، واللي هو انتشر بعد كده لاحقا عشان الناس تقرا جزء قران في التراويح، فلازم تقرا بلغه سريعه. فكانت اللغه السعوديه اقرب من اللغه بتاعت الطبلاوي اللي هي بتتقال في المياتم او العزاءات، انه بيحتاج يقرا ربع بس وخلاص يقعد فيه ساعتين وحاجات زي كده، او جزء من الوقت الطويل. فانا قصدي ده كلام اللي هو مفهوم النص، الكتاب اللي عمل أزمة وكفروه بسببه. الراجل بيعمل بحث موضوعي لكتب عدى عليها 13 قرن، سواء بقى كتب بتاعة النظام أو الكتب بتاعة المعتزلة أو الكتب اللاحقة زي البقلاني الأشعري أو بعد كده الزركشي أو هكذا. يعني هو معتمد على أو السيوطي، كل دي كتب اتكتبت ربما من 7-8 قرون وما أبعد من ذلك، بيعتمد عليها وبيعمل بحث موضوعي وبيجيب كلام ربما المستمع اللي بيسمعني دلوقتي يشوفه غريب لأنه ما اتقالوش قبل كده. وفعلا احنا لو قرينا السيوطي والخلاف على جمع القرآن وجمع آياته والآيات اللي نسخت لفظا والآيات اللي ما نسختش والآيات اللي نسخت حكما، هتقرا كلام ربما
اللي هم اهم كتابين، الزركشي والسيوطي، البرهان والاتقان. دول اهم كتب اتكتبت في القران. قالوا كلام لو قريناه عليكم هتفتكر ان انا بقول كلام خارج المنظومه الدينيه تماما. ليه؟ لان هم عندهم فكره ليس كل ما يعلم يقال، ولكن احنا في عصر العولمه الكلام ده انتهى ومسيرنا. هو هنا جاب كلام للسيوطي وللزركشي، واحنا جبنا كلام للبقلاني وغيره، بنحاول نناقش الكلام. فنلاقي ان المعجزه اللغويه القرانيه ما كانتش مقنعه لناس كتير، وفيها خلاف بين المعتزله والاشعريه وغيرهم، والخلاف لسه ممتد. فما بالك بقى بعد ما بعدنا عن اللغه قرون طويله. ولذلك ده اللي دفعهم يقول لك بقى الاعجاز الرقمي، طب الاعجاز الطبي، طب الاعجاز الفيزيائي، طب ما اعرفش كده، خلوها كتاب فيزياء وكتاب كذا وكتاب كذا، لانهم يظهر انهم اتضح لهم ان فكره الاعجاز اللغوي مش مقنعه للناطقين بالعربيه، فبالك بغير الايه، بغير الناطقين. فحبوا يدوروا على مجالات اخرى يحاولوا يظهروا فيها اعجاز النص القراني من نواحي فيزيائيه او نواحي فلكيه او ما شابه ذلك. هل نجحوا في ده؟ ما نجحوش في ده؟ يعني ده سؤال ربما ما زال مطروحا، وربما ايه ما زال يناقش يعني في محافل كثيره. ولكن زي ما قلنا ان انتوا اعترضتوا على نصر حامد ابو زيد اللي بيتكلم من مربع الايمان. بيجي لكم دلوقتي حد بيتكلم من خارج مربع الايمان وبيحاول يظهر القران ليس فصيحا زي القبنجي او غيره، راجل عراقي شيعي يعني. فيعني احنا بنتكلم عن ان الراجل ده كان مؤدب يعني نصر حامد ابو زيد كان مؤدبا وكان رجلا مؤمنا، وشاهد الشهادتين على الهواء في المناظره الشهيره. فجالكم بقى اللي بيقول ده كلام ليس صحيحا، ويقول كلام ربما ليس فيه لياقه الادب يعني ده بشكل عام موضوع النهارده واحتفائنا بنصر حامد ابو زيد، وربما نتعرض لبعض كتبه ايضا في هذا الشهر الكريم. هو ده موضوع حلقه النهارده. لو عجبك الفيديو شيره واشترك في القناه مش مشترك، ولايك الفيديو عشان نصل لعدد اكبر من الناس. شكرا جزيلا، ونكمل في حلقات لاحقه.